برج الحمل. حمل بده ينسى شو صار معه سنة الماضية. الحمل كان من أكثر 4 أبراج تضايقوا سنة الماضية بالوضع الفلكي. السنة بده يتحرر الحمل. بيتحرر. سنة التحرر والانطلاق. عنده كوكبين طلعوا ب 19 الشهر، طلعوا من برج الحمل وانتقلوا إلى برج الدلو. Okay. ببرج الدلو رح يكون كثير مرتاح الحمل. سنة جيدة جدا عليه للحمل، وهي نادرة ما بتحدث كل مرة بحياتهم. بدنا نقول إنه في إيجابيات كتير، صداقات كتير، في لقاءات مهمة جدا للحمل، في عنده سفر كتير مهم. بالحب هو أمير، سنة الجاذبية بيمارسها وكاريزما كتير كتير مهمة. حدا منكم حمل؟ الرئيس الحريري حمل. رئيس إيه، رئيس الحريري حمل. قلت رح يتحرر، رح يتحرر، رح يتحرر من ضغوطات. اوف. نعم. وسنة منيحة عليه 2000. لازم تكون سنة كتير منيحة. Okay. عم بقول لك لازم تكون بتتحسن حتى صحة الحمل إذا كان في تراجع السنة الماضية، عنده أكثر ثبات. الربيع بيكون مسرح لشيء جديد بحياته، علاقة استثنائية اجتماعية مميزة. وين عنده مفاجآت حلوة، وين عنده خيبات؟ صعيد مالي مهني. على الصعيد اثنين عنده ازدهار وعنده أرباح، عنده أرباح. بيكون في عنده مهمة قد تكون سرية بيقوم فيها بهالسنة بين آذار وبين نيسان وأسبوع الأخير من أيار وبداية حزيران. في عنده تطور على الصعيد الشخصي كتير مهم، أو قصة حب إذا بهمهم الحب بهالسنة. مش ضروري عم بحكي عن حدا معين، عم بحكي عن برج الحمل. برج الحمل حيكون عندك قصة حب، يعني إذا مجوز حتصاحب، وإذا حتكون إذا مش مجوز حتجوز.